اليوم ايش عندنا؟ عندنا ام السيوف R 516. خلينا نقول بسم الله ونصعد نشوفها من داخل. خليكم هنا. هم dry axle. ها، بسم الله، منو يعرف لي اياها يا موديل؟ هاي السيارة منو يعرفها يا موديل؟ ها، هاي داخلها منها او احنا وين رحنا بالاخير؟ هاي شوفكم ايش قد ماشي، 391,000. بسم الله. هذا انتجوه تبقى full automatic يعني. ها، تنزل من المرسيدس تصعد بالسيترا. طبعا هذا الموديل احدث موديل بالسيترا. ليش؟ لان يجي بنافي وبمواصفات حتى من الداخل يعني شوية تلقى تغيير، يعني مو مثل هذا ال 2018 و19 و20، لا هذا جاي القصة الحديثة يعني. وهاي تكرمون هنا التواليت.